هذا هو اشهر منتوج في ترميم البشره، الاثار ديال الحبوب، الجروح وتهيجات البشرة عند الاطفال والرضع والبالغين، واللي هو خالي من العطور والكحول وصالح لجميع انواع ديال البشره، اي حتى البشرة الحساسه، واللي مكون اساسا من حمض هالورونيك والنياسياميد والبانتينول. لكن من ناحية النتائج كاين واحد المنتج اللي افضل منه اللي سميتو Avène Cicalfate، لكن للاسف غير مناسب للبشره الدهنية على عكس Cicaplast ديال La Roche-Posay اللي ذكرت في الاول. عالمي للعناق اللي كنقدم لك ثلاثة ديال الفوائد الصحية مذهلة وراء العناق. اولا استرخاء النظام العصبي، فطبعا الضغط الواقع من المحيط ديال اليدين كيرسل اشارة الى الدماغ اللي كينقص من التوتر، وبالتالي استرخاء النظام العصبي هو دعم المناعه، اي اقل عرضه للزكام او كيف نقولوا للبرد، واللي اكدت الدراسة اللي تنشرت سنة 2014 في مجلة Psychological Science. ثانيا تقليل من الاكتئاب، فكيساعد العناق على افراز الدوبامين، واللي معروف ان الناس اللي عندهم نقص في الدوبامين كيعانيو من داء الباركنسون او الاكتئاب. كما ان من جهة اخرى كيحفز العناق افراز ديال السيروتونين اللي هو هرمون ديال السعادة واللي كيحسن المزاج وكيقوي الثقة بالنفس. اما ثالثا تحسين نوعية النوم اللي كينطبق على الاطفال والبالغين.